ياسين الخنيسي ترتاب contre-attaque. ما عنديش فيسبوك، عندي انستغرام. الحقيقة تحويس، خاطر عندي برشا على تحويس. لا مع شكون هكاك الله أعلم، حتى واحد يمسيح. برشا كل مرة صعب، خاطر بطبيعتي معناتها نعيش وحدي، عندي توا presque 13 عام معناتها نعيش وحدي، donc معناتها واحد كي يبدا مع صحابه وكل شيء يبدل جو كاو، ساعات نبروا على بعضنا، اللي يحب équipe ولا حاجة، يحب ريال واللي يحب برشلونة. والله اللي عديته في Parc B يمكن عديته أكثر من دارنا، معناتها زوز دارنا ما عنديش فرق معناتها. والله باريس ما نحبهاش برشا الحقيقة، donc خير vacances في جرجيس على القليلة نشوف دارنا معناتها حتى نتوحش الماكلة نتاعها déjà نشم هواها بركا نتفرهد. ورقة حمراء mais معناتها مستحقة تبدا، ما نعرفش، نبداو رابحين واحد شيء وفي الآخر attaquant خارج راس راس، بالطبيعة معناتها واحد يخير مصلحة جمعيته على مصلحته. 29 في 11 الحقيقة حياتي كلها نلعب بال 11، حتى كي جيت l'Espérance معناتها كي رجعت مرة ثانية وقتها فخري عنده ال 11، donc 9 و2 يجي 11، هذاك علاش لبس 29، mais الحمد لله كي لبس 29 معناتها مشات معايا وكا. عيد ميلاد الترجي، خاطر معناتها عيد ميلادي كل عام presque معناتها نعدي كيما حكيت لك نعيش وحدي، donc en plus في le 6 جانفي هو، donc ديما يا نكون في الدار يا نكون في stage، ما يتعداش معناتها. وعيد ميلاد الترجي تحب ولا تكره معناتها دولة، معناتها عيد ميلاد دولة. forfait internet mobile، خاطر ويفي مربوط ديما معناتها ديما يا في دار يا في بيرو يا حاجة، mais forfait معناتها وين تنجم تستعملو، وين في أي بلاصة، في الكهرباء، في البيوس، في قهوة، في الشارع، وين تحب. ترجي نيوز بالطبيعة، واحد معناتها ملي هو صغير يحب الترجي، donc ماذا بيه ديما يتبع أخبارها، ديما آخر حاجات معناتها آخر أخبار على فريقه اللي يحبه. ترجي يا دولة. ترجي موبيل بالطبيعة معناتها الحمد لله واحد معناتها لعب وعاش في équipe كيما ترجي، يظهر لي معناتها كانت الأولى يظهر لي باش عملت ال ligne هذيا، donc واحد معناتها كي تشوف المداخيل اللي دخل فيها ترجي موبيل، بالعكس نشجع معناتها المشجعين الكل باش ياخذوا ترجي موبيل. ترجي موبيل مكشخ وعليك الكلام.